السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبصحة وافضل حال، امين يا رب العالمين. النهاردة هكلمكم عن مرض خطير جدا بيصيب الطيور. الطيور عامة كلها زي الفراخ والارانب والبط والدجاج، جميع انواع الطيور عامة هو بيصيبها، وكمان الحمام. المرض ده خطير جدا يا جماعة. هقول لكم ازاي تعالجوه لو جاء، يعني لو صاب اي طائر عندكم، ازاي هقول لكم طرق الوقاية وكمان علاجه. بس هو مرض صعب جدا في العلاج، فهقول لك يعني الحاجة اللي انت تتفاديها وكمان والاصلح ليك. بس في الاول يا ريت ما تنسونيش باللايك والشير والاشتراك في القناة وتفعلوا الجرس علشان يوصلكم كل جديد. دلوقتي يا جماعة المرض ده بيصيب الطيور عامة او الفراخ او البط. طبعا بيصيبهم ازاي؟ انت بتعرف ازاي ان هو عنده المرض اللي هو التواء الرقبة. طبعا له كذا اسم، اللي هو نيوكاسل، الاسم العلمي اللي هو نيوكاسل، فانما احنا بنقول عليه التواء الرقبة. زي ده، زي ما حضراتكم شايفين كده. طبعا مرض نيوكاسل ده يا جماعة بيصيب الدجاج، هو الدجاج والطيور عامة، الدواجن كلها. بس هو يعتبر مرض فيروسي ومرض عصبي. مرض عصبي طبعا بيجي عن طريق العصب، زي ما انتم شايفين كده، بيكون في التواء في الرقبة في الطائر. والتنفسي طبعا بيصيب الجهاز التنفسي، والفيروسي طبعا في الجسم الطائر عامة. فازاي انت تتفادي؟ انا هقولك اسلم حل خالص، عشان هو طبعا مرض صعب ان هو يشفى معاكي. بس انا هقولك المحاولة بتاعتي اللي انا جربتها وجابت معايا نتيجة، بس كانت نتيجة يعني نعتبر ان هي يعني كانت اسلم حاجة. اول حاجة مبدئيا كده، لو انت عندك الفرخة او البطة عندها مرض التواء الرقبة، طبعا اسهل حاجة لو انت شايفة طبعا جسمها حلو خالص ما فيهاش اي حاجة، ممكن ان انت تذبحيها وتريحي دماغك، لان انت طبعا هتمشي على طريقة علاج هتكون طويلة شوية. زي ما قلت لك هو مرض صعب ان هو يشفى يعني، لكن في النهاية هو بيشفى لو انت مشيتي على طريقة العلاج الصحيحة اللي انا هقولك عليها. زي ما قلت لك مبدئيا 80% ان انت ارجح ان انت تذبحي البطة او الفرخة، لان طبعا المرض عصبي، ما هوش في الجسم الطائر، لا هو مثلا لا قدر الله جسمه فيه تسمم ولا اي حاجة، لا انت عادي خالص ان هو صالح للاكل انت تذبحيه. ده اول حاجة مبدئيا. 80% من الناس كلها بتعمل كده لو جالهم مرض التواء الرقبة. كمان مرض التواء الرقبة ده يا جماعة ممكن ان انت تعالجيه. طبعا اول حاجة هتعمليها لما تلاقي الطائر عندك كده، ان انت هتعزليه لوحده في مكان، مش هتسيبيه مع الطيور بتاعتك، سواء بطة او فرخة او ارنب او حمامة. هتعزليها لوحدها في مكان، وهتبدأي ان انت كل يوم يوميا تعرضيها للشمس. بس بعد ما تعملي ايه بقى؟ هتمسكي طبعا التواء الرقبه ده بيكون في الرقبه، هتمسكي المنطقه اللي هي حوالين الرقبه دي، تنتفي الريش بتاعها، يعني تخليها على الجلد كده. انت فاهمانه انا اقصد ايه؟ ان انت هتشيلي الريش اللي هو حوالين الرقبه، هتعريها يعني، وهتمسكي الديل بتاعها وهتشيليه برضو، هتعري الديل وهتمسكيها تعزليها لوحدها، وهتسيبيها في الشمس لمدة 3 ساعات يوميا. يعني انت هتعرضيها للشمس 3 ساعات يوميا، علشان خاطر يعني زي ما قلت لكم المرض ده فيروسي وعصبي، فانت لو هو داخل كعصبي وفيروسي، ان انت الشمس اصلا لوحدها بتقتل الفيروسات. فانت عملتي خطوة مهمة. بعد كده هتمسكي الطائر بتاعك. عندنا طبعا كلنا عارفين اللي هو الريفو او الاسبرين العادي خالص بتاعنا، هتجيبيه من الصيدليه، هتدي للبطه اسبرينا الصبح واسبرينا المغرب. وعارفه كمان الفلاجين ده يا جماعه اللي هو مضاد للفيروسات وبكتيري كمان. هتديله مرة الصبح ومرة المغرب، يعني اسبرين وفلاجين الصبح والمغرب، وهتديلها وان شاء الله باذن الله في خلال اسبوع او 10 ايام. زي ما قلت لك هو صعب ان هو يشفى على طول، فعشان كده بقول لك اسبوع او 10 ايام هيبدا ان هو تحسي ان هو عليه علامات الشفاء، وان هو بدا يكون صحته بقت كويسه، وان هو هيصحى معاكي بس بالتدريج. بس الاسلم 80% ان انت هتذبحي الطائر، الاغلب يعني الناس كلها بتعمل كده.
يعني بيريحوا دماغهم من فترة العلاج ويقول لك لا انا هذبحه واريح دماغي. دي الطريقة الصحيحة اللي الكل ماشي عليها في مرض التواء الرقبة. فزي ما قلت لك ده العلاج بتاعه اسبرين اخضر اللي هو بتاع الاطفال العادي، اسبرين عادي من الصيدلية، وفلاجين بتاع الاطفال. هتدي مرة الصبح ومرة المغرب من ده ومن ده، وهتبص تلاقي خلاص ان هو بدأ يصحى معاكي وعلامات الشفاء بانت عليه. بس ما تنسوناش باللايك والشير والاشتراك في القناة وتفعلوا الجرس علشان يوصلكم كل جديد.